بكلم. الو يا دكتور محمد. ايوه مين معايا؟ مين؟ احمد توفيق. انا عايز اسمع مسجلها وانا ابعت الجزيره دلوقتي حالا. ماشي اتفضل قول يا دكتور. هنزله عشان تصبحوا. اتكلم يا دكتور. ايه يا احمد السمع بتقول ايه؟ احنا دلوقتي بنسجل دلوقتي عشان الحاجات اللي بتحصل دلوقتي نبعتها للجزيره. ايه اللي بيحصل دلوقتي؟ ايوه دلوقتي انت كده ما كانش دلوقتي البلد اتقسمت نصين. حسن مبارك عشان اطلع البلطجيه واطلع الامن ومشيلهم طوب واسلحه بيضاء وزجاجات حارقه وبيهاجموا الميدان من كل المداخل بشراسه ومعاهم ضباط بيضربوا نار من بره وبيستخدموا كل وسائل الداخليه والشعب واقف صامت جدا جدا جدا. والجيش دلوقتي في ميدان التحرير يا احمد قول اللي انا بقوله دوت. انا واقف تحت دبابه العسكري اللي فيها طلع منها ومسك المسدس حطه في بقه وقال للظابط انه هيموت نفسه لو ما سابوش. والظابط طلع معاه وقعدوا يضربوا نار على البلطجيه بتوع الحزب الوطني وهم اللي حموا الميدان وده حصل قدام. سامعني يا احمد؟ سامعين كله بيتسجل وهيتبعت كله هيتبعت. انا دلوقتي تحت دبابه العسكري اللي فيها طلع منها. انا بتكلم عن المنطقه اللي انا فيها. بعض الاماكن الثانيه الجيش مش موجود فيها لكن الحته اللي انا فيها حصل فيها اللي بقول لك عليه ده. عسكري طلع من الدبابه حط المسدس في بقه وقال للظابط ده انا هموت نفسه. طلعوا هم الاثنين ضربوا نار في الاتجاه المعاكس اللي جاي علينا منه النار. لكن باقي المناطق الجيش مش مغطيها والجيش قاعد مستني لغايه لما خلصنا على بعض وبعد كده قام رايح جاي ناحيه المتحف المصري كلها امن دوله ومفيش جيش بيغطيها. الشعب الاثنين البلطجيه قاعدين بيضربوا على الشعب بشراسه والشعب واقف في ميدان التحرير. ده امن ميدان التحرير مفيش اي عنصر من امن الدوله داخل جوه ميدان التحرير لغايه دلوقتي لكن كلهم واقفين بره. تمام. انتوا تحبوا حد يجي لكم دلوقتي ولا لازم حد يكلم الرئيس مبارك المجنون دوت ويوقف دماء المصريين. لازم يغور عشان دماء المصريين دي مش حاجه نخلي المصريين يضربوا بعض. حد يقول له بقى الجناح بتاعه ده مش مهم مصلحته. المهم دماء الشعب المصري. الشعب وصل الكلام ده كله هيوصل. انت عندك مانع نديهم نمرتك يكلموك مباشره؟ لا اديهم نمرتي. طيب ماشي. احنا هنتصل بيك تاني. حول الله يا رب. لا حول الله.